الله شكله يا شباب اني اقتربت من الفوز. الله عليك. السلام عليكم، معاكم اخوكم عمر وحياكم الله اليوم في فيديو جديد. في هذا الفيديو شباب راح نلعب Super Mario Maker 2 قديم. حط like وانشر هذا الفيديو، جديد اشترك في القناة وش تنتظر؟ يلا شباب خلونا نبدا. طبعا شباب راح العب هذا التحدي، تحدي بسيط انا سويته، اني اشوف اول 10 مصنفين في العالم، ابى اخذ من عند كل واحد مرحلة ونجرب الحظ يعني ونشوف ان شاء الله ان نطيح في مراحل حلوة. طبعا شباب ممكن تلاحظون تغير في ال cam، انا احاول والله اني اضبط اعدادات ال cam لكن للاسف مو راضي يضبط معي. ان شاء الله انه في المستقبل راح اضبطها. فيلا شباب ما نبي نكثر الكلام. هذا يا شباب الشخص صمم هذه المرحلة، لعب 1600 خلصوا 1400. فيلا نقول بسم الله على بركة الله نبدا. يقول لك اقتل واحد من Goomba ابو ضرس. طيب okay، سهلة صعبة. okay هذا Goomba شباب بدون ضرس، هذا Goomba خوينا العالي. اوه ورده، ايوه طيب حلوين، واضح يا شباب انها سهلة. اوه هذا هو شفته. طيب اها ايوه okay كذا يا شباب اخذنا احنا الفوز. هبا بسيطة خفيفة لطيفة، حلو تحدي لطيف. ننتقل الى رقم 9، هذا الياباني يا شباب. كم مرحلة عنده؟ اوه والله شباب عنده مراحل، بس نبي كذا شباب مرحلة يعني جامدة. طيب okay والله شوفوا يا شباب هو عنده مراحل حليوة، لكن ابى اغير انا جزء Mario Bros U لاني لعبته، فخلوني اجرب هذه. لعبها 854 وخلصوها 610 والمحاولات 3800. بجربها يلا نقول بسم الله وعلى بركة الله نبدأ. okay 1 2، يا سلام يا سلام، عيني عليك يا بطل، الله يا سلام. وله احس اني شباب كذا خطيت. لا والله بالعكس حلوة لطيفة جميلة خفيفة ظريفة. روح اللي بعدها، صنف رقم 8 برضو ياباني. طيب يا اخوان انا بجرب هذه المرحلة، لعبها 502 خلصوها 300 وعليها. شوف ماريو القديم. okay ما ادري يا شباب انا كاني في الصورة شفت انها ظلام، بالله انها ظلام. اهدأ يا ساتر، شبه هذيك تنن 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 صح؟ okay يا ساتر والله يا اخواني اني امشي على عماها. ايوه ايوه وله حقير لا ادب. okay ممتاز. اتوقع هذه شباب هنا فيها وردة، ذكرني بالمرحلة الأولى اللي فيها كمبيوتر العائلة. الله اتوقع ان هنا شباب الفوز. يا سلام حلوة ما بها شيء. ننتقل يا اخواني الى رقم 7 من السويد. طيب okay اللي من السويد عنده مرحلتين يا شباب. ابى اخذ هذه المرحلة اجربها، لعبها 469 وخلصوها 151، شكلها جميلة. ايوه طيب حلو. اوه يا الله من زمان شباب ما سويت هذه المهارات، صدقون والله من فترة طويلة. وش بقى لعيونكم؟ لا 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 مو هذه، مو هذه، هذه لا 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 امزح امزح، هذه الان. ياهو ايش فيه؟ لا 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 مو كذا مو كذا، كذا كذا. لا حول ولا قوة الا بالله. يا الله ايوه هذا لعيونكم سويتها. لا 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 يا اخوان، يا اخي ليش مصعبها كذا؟ وريح. ايوه اخيرا. اوه هذه شباب عرفتها. لا والله خلاص امزح امزح امزح، كذا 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 تجي مسرع تعطيها كذا. الله عليك. طيب عشان شباب القبلة ترجع. ايوه. عادي عادي، امزح امزح. لا بعيد الفيلم كامل يا الله. ابلع ابلع، يا سلام. حلوة والله، لطيفة خفيفة ظريفة جميلة. انتقل يا اخواني الى رقم 6. خلونا نجرب هذه المرحلة. والله فازوا اللي لعبوها، اغلب اللي لعبوها فازوا فيها، فما ادري شكلها كذا حلوة. يا زفت. طيب انا باخذ الاحمر دام اني هنا لويجي، عفوا ماريو، باخذ اللون الاحمر. ايوه يا سلام يا سلام يا الله. وبعدين يا حيوان، تنفع هذه شباب multiplayer، يعني مع شباب كثير كذا نلعبها سوا، تكون ممتعة لطيفة خفيفة. وبعدين يا فلة خلاص. دخت. okay جيدة، ما بها شيء. ننتقل يا اخواني الى رقم 5، عنده 50,000 نقطة. okay يا اخوان نلعب هذه المرحلة، لعبها 196، خلصوها 35. اوبا يا سلام، الله وردة، الله وردة يا حيوان. ليش قاعد اسوي يا جماعة؟ شوف يا اخوان، شوف التيس هذا، الدف التيس هذا. الله الله الله، اصدقائي، الله الله الله، ليه انتم اصدقائي الجميلين؟ ايوه وصلني، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام عليك. تبن بطلت انتم خلاص، مو باصدقائي. لا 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 لا، انتبه انتبه يا ولد، تجيب فينا العيد. اوه الله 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 الله، يا ساتر يا ساتر يا ساتر. What، wow wow، yes، حلوة والله حلوة. انتقل يا اخواني الى رقم 4، هذا الالماني. شوف ايش عنده، خلونا نجرب مرحلته هذه. لعبها 1497، خلصوها 722، محاولات 4210. شكلها حلوة، شكلها عاد الله اعلم. يلا بسم الله. اشر لي سهم بالذا. ايوه يا سلام، طرزان زعيم القرود. والله يا جماعة عندنا حظ. يا الله يا اشين اللي قاعد يمشور بك. ما في بي switch كذا يا عيال هنا ولا هنا، عشان يعني ذا نتفادى الاخطار. لا ليل ليل، وش في بقى؟ اوه بي switch هنا. okay اوه ريشه ريشه. ولا لا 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 لا، والله يا عيال تجيب العيد. شفتم انتم كيف؟ ولا الحين حرفيا اني جبت العيد. ايوه يا عيني يا عيني عليك، اسلم يديك. هدي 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 هدي. هذا شيء لو ارميه هنا بس خلاص يا اخوي. الله فوز. حلوة كذا خفيفة لطيفة، يعني نغير من أجواء المعاناة. ننتقل يا إخواني إلى رقم 3، هذا الأمريكي. طيب جرب يا شباب هذه المرحلة، لعبها 1138، خلصوها 675. الله هدوء. أيوه الله يا شباب إنها أمطار. معصبة معصبة يا شباب، معصبة. يا سلام عليك. طيب حلوين. يا سلام. لحظة لحظة لحظة. ايوه هدوء هدوء. هدو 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 هدو، لا تستعجل، لا لا تستعجل. ايوه. اوه باب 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 باب. okay okay، انا شباب مع الباب هذا معصبه. Checkpoint. Okay. اوه يا شباب السرعة والغضب. يا سلام عليك، الله عليك يا ابو التوازن، الله عليك يا ابو التوازن. يا سلام والله شباب جميلة، عجبتني عجبتني. اوه كذا يا اخي يمديك تسوي خلاص يعني امور في السمباتيك. لا اله الا الله. Okay، لا حول ولا قوة الا بالله. لا لا. طيب هدي هدي. الحين شباب عادي اضحي ما في مشكلة. يا سلام ضحيت ضحيت والله. يوشي محبوس. أين أنت يا الفوز؟ طيب okay، شو السالفة؟ سريع. الله الفوز. حلوة يا شباب المرحلة. طيب اخوان okay، احنا الحين ننتقل الى رقم 2. هذا البطل وش اخذ؟ شكلي يا شباب اخذ هذه لعبة 363، وعدد اللي خلصوها 133، محاولات 1279. فشكلها يا شباب كذا لطيفة جميلة خفيفة ظريفة. بسم الله على بركة الله. الله انه ما يشرم يا اخوة. فريمات. Okay حلوين. الله وردة، يا سلام عليك وردة. قلنا جيب لي وردة الذي فضل. يا تبن يا تبن، حسبي الله على ابليسك. Okay قل له يا سلام عليك يا اخي. الحرب فنان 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 يا اخي والله، ما شاء الله يا عيال عاد يلوموني فيني يعني، ما شاء الله تبارك الله، يعني انتم عارفين كيف. الله checkpoint checkpoint، عطني وردة يا وحش. ما في شيء هنا؟ لا ما في شيء. طيب هذا سهلة كذا، اعطها هذا، اعطها كذا، اعطها هذه كذا، وبعدين ايوه تدمج يا فلسفة. يعني والله يعني خلاص ما في امل ترجع تداوي للجروح، معناه كلامك اتكل وفضها سيره واروح. Okay حسبي الله ونعم الوكيل. والله العظيم ما اثور مني الا انا، ما اثور مني الا انا، الا يعني الرجال الطيب قال لك تعال هنا. الله مطر يا حظكم. طيب هنا في شيء؟ ما في شيء. بالله عادي، دام اني اهم شيء اوصل على ال pipe ما عندي اي مشكلة. طيب وصلت ال pipe وبعدين اوه checkpoint ثاني يا اخوتي. الله المدفعية، الله عليك تسلم ايديك. الكماشة بالله هدي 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 هدي. واه يا كيف سويتها يا ساحر انت يا مشاكس. الله انها وردة، انه باوزر. هذا يا رجال سهل. كيف اجد لكم اياه الان؟ نط ستنجلد ستنجلد انجلد. سلام سلام بعد ما ابيها كلها وانا بخلوها لكم. الله شكله يا شباب اني اقتربت من الفوز. الله عليك. والله لا تعليق، لا تعليق. فضحتنا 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 يا عمر. خلاص انا خلاص شباب قررت العب فتح يا وردة، اصرف لي من ماريو ميكر. والله حرام، اقسم بالله يا شباب، يعني اللي صار هذا قبل شوي اكبر مصيبة. ستنجلد يا باوزر. هذا يا شباب اتوقع ان هذا اخر ضربة، هذه اخر ضربة. ايوه bye bye. طب تسوي يا عمر زي قبل شوي تجيب فينا العيد؟ لو جبت العيد يا عيال الحين من جد من جد خلاص اعلن اعتزالي في ماريو ميكر، اروح العب لي اي شيء. حلوة حلوة المرحلة. انتقل يا شباب الى رقم 1. وش عندك يا رقم 1؟ لا لا بستاج بعد وذا تدلع علينا. طيب شباب رقم 1 يكون متميز، عنده 3 مراحل نلعبها كلها. طيب هذه اوف لعبها 111,000، وعاد اللي خلصوها 110,000، حوالي 125,000. شكلها جميلة، فبلعبها حق المركز الأول 3 مراحل كلها دام. وبعدين يا شباب عنده 3 مراحل. يبي يقول عمر تلشلت القفاز وذا، جاء قبل شوي وقت الصلاة صليت ورجعت ولا لبسته. لا حول ولا قوة إلا بالله. مرحلة صعبة يا عيال، عانيت فيها. ماني معطيك لا like ولا شيء، انقلع. طيب نجرب هذه، لعبة 40,000 وخلصوها مدري كم، والمحاولات مدري كم. كيف سريع سريع يا عيال، ما في. okay. الله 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 الله. وبعدين ايش المتاهة النايمة ذي؟ طيب الله. يعني من جدكم انتم كذا بس؟ طيب ما في شيء، حتى ال pipe يا عيال ما في شيء. وش ذا يعني المركز الاول؟ بالله عليش، بالله عليش يا عيال المركز الاول. ممكن نقاطه هي اللي شفعت له انه يكون الاول، ممكن. انا ما اتوقع شباب ان هذول يعني مراحلهم افضل مراحل في العالم، لا هذا ممكن المصنفين على العالم. نعم لعبنا شباب مراحل المصنفين وليس افضل مراحل او افضل مصممين، للاسف اكتشفت ذلك متاخرا، ولكن خلاص بما اني سجلت يجب ان اكمل. نعم ولن استسلم. اوه pipe صرت قلت ما في شيء، وش السالفة؟ الموسيقى الكريهة، اكره شيء يا عيال مراحل المويه، موسيقتها كريهة والله. تراني العب على عماها كذا، اشوف انه حاط ارقام وذا وساحب عليه. كمل طريقي. pipe okay، مرحلتك ابو كلب يعني ما فيها شيء يستاهل، فعشان كذا بروح ادور لي شباب كذا مرحلة اسطورية اختم فيها. والله شوف يا شباب، انا اخترت هذا اللاعبين، تصنيف اللاعبين على مستوى العالم، لكن هذه تصنيف المصممين على مستوى العالم. يا الله اخي ما شاء الله تبارك الله. شوف يا شباب حسن المركز الثامن، والله انك يا حسن انك انت فخر العرب. فنلعب هذه يا اخوان لاخينا حسن. نعم لعبها مدري كم وخلصوها 500 وما انتبهت، يعني انتم بعدين شوفوها يعني تقدر تعيد الفيديو عز المشاهد وتشوف كم. عمر صاير كسلون. الله الله الله، يعني ايش المهارات هذه؟ والله يا اخي اني فنان يا شيخ. الله يا سلام، تشطيف وله. ايوه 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 يا اخي، قسما بالله انك فنان فنان. هذا checkpoint one up اكيد توقعت. ايوه ايوه يا شيخ، كمل شوي. المركبة الفضائية عند الاسهم. ايوه بعدين تأخذ هذا يا فتى، ثم تعود أدراجك وتكمل وتموت. بارك الله فيك، بارك الله فيك. لا لا مو بكذا، مو بكذا يا شباب. شوفوا شوفوا دقيقة. الله يا سلام يا سلام. اي طيب بعدين تعطيها كذا نقزة خفيفة، تشطف ال wiggler. نعم اسمه ال wiggler، الدودة هذه المعصبة اسمها يا شباب wiggler. يا سلام، واهبد به. اوف شطفته والله، يعني شطفته. برطم. الليل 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 الليل. يا سلام والله بط، انت مبدع. يعطيكم العافية يا شباب، الى هنا نكون وصلنا لنهاية حلقتنا. اتمنى تكونوا استمتعتوا. اللي ما اشترك في القناة وش تنتظر؟ زر تحت لون احمر، وش تنتظر؟ اشترك يا وحش وفعل الجرس. ما ضغطت like اطلع لك في الحلم، بخوفك. اضغط like وانشر هذا الفيديو في كل مكان، قروش اللي عندك، فيسبوك، تويتر، وانستغرام، في الواتس، انشر في كل مكان، خلي العالم تعرف من هو الاسطورة. يعطيكم العافية. نهاية كل فيديو أحب أقول لكم أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وسلام.